اليوم عزمت ابني على المطعم، ادحته طيارة نزل طب على الطاولة، فز قال لي بابا وين انا؟ قلت له لا تخاف انت بمطعم عنبر الشام. وبشان ما يرتعب دغري كشفت له عن الفروج وقلت له تفرج على المنظر. شاف المنظر وقام اطمئن قلبه وقعد. هون اجى بسرعة المعلم صار يفتح لنا طاقة السعادة، فتح لنا طاقة السعادة وشوفوا لي منظر الشرحات مع السلاسل مع النخاعات مع أحلى شي بشهي وبيفتح النفس. وهون صار شو يتفرج لفة سريعة على الطاولة، شاف الجرجير وشاف الصفيحة الشامية وشاف اللبن. قلت له في مفاجأة، قال لي شو هي؟ قلت له بشاف الملاية لنشوف. كشف الملاية وشاف لك صحن الشاورما وصار بس بده ياكل. كمش صحن الخضرة بده ياخده عند رفيقه، قال عنده عيد ميلاد. قلت له عود بدنا ناكل هلا. هون كنت عم بثبت له انه المطبخ السوري من اطيب الاكل بالعالم، وقال لي صح يا بابا، ويا ريت كل يوم تضربني هيك طيارة وتجيبني على هيك مطعم.